Shopping صار أحيانا على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطلع عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين ننظفه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو برو الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو برو الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو برو الأصلية في منها للإزاز العادي $34، وال double vitrage ب$60، والأهم إنه مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية. لكل يلي بحبوا يعملوا exercise ليشدوا عضلات معدتهم وعضلات ظهرهم، فيهم يستعملوا هالكرسي يلي بكل سهولة بنعمل عليها 10 دقايق كل يوم من دون أي تعب، لأنه نحن ما قلنا إلا نشد بظهرنا لورا وهي بترجع بتطلعنا لأنها مزودة ب4 رستورات، وهيك بنكون عم نمرن عضلات معدتنا وعضلات ظهرنا بنفس الوقت. هال iron chair فيكم تحصلوا عليها ب$60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. كيف بدكم تربحوا وقت وما بقى تضيعوا وقتكم بالنطرة عند الكوافير؟ تعطلوا هم انه عندكم قصص اهم تخلصوها بهالوقت الضايع، او وين بدي احط الاولاد؟ ما لكم الا تختاروا professional hair styler يلي سعره بس $29، هو رح يهيلكم كثير اموركم. professional hair styler هو سشوار 8 in 1، 8 in 1 لانه معه 8 قطع اكسسوار: فرشاية لتعمل الشعر curly، فرشاية لل wavy، فرشاية للل lisse، فرشاية لتنشيف الشعر، فرشاية لتمشط الشعر، فرشاية مبرومة ومشط له راسين. أكيد فيه كبسة لنحدد القوة والسرعة يلي بدنا إياها، إن كان خفيف، وسط أو full. بدكم بس تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم هال professional hair styler ب$29 وين ما كنتوا بلبنان. لكل ستات البيوت يلي بتهمهم ريحتهم، Sweepro Plus الجديدة هي الحل. هالمكنسة على البطارية ما إلها شريط وما بدها كيس وما بيتعدى وزنها الكيلو الواحد. بتسحب كل شيء من الكبير للصغير، إن كان على السجاد، على البلاط وعلى الباركيه. مثل ما شايفين بيجي معها بطارية و chargeur، ما قلنا إلا نشرجها ونستعملها لوقت طويل. شوفوا شو هينة على الباركيه، بدنا بس نمرقها على الأرض وما في لزوم أبداً نشد، نتركها تمشي لوحدها. والشيء المنيح كمان إنه شكلها الجديد triangle لحتى نقدر ننظف الزوايا بكتير سهولة. وإذا بدنا نمرقها تحت التخت أو الخزاين أو حيلا شي تاني، شوفوا شو practical، منوطيها بهالشكل، هيك بصير فيكم تفوتوها وين ما بدكم. وأكيد هذا الشيء بينطبق مثل ما قلت لكم على السجاد كما على البلاط. Sweepro Plus بتبرم 360 درجة، يعني بمختصر فيكم ما تعتلوا هم إذا أولادكم وقعوا بسكوي أو corn flakes أو حيلا شي تاني. كتير سهلة التنظيف، بدنا بس نكبس هالزرين بهالطريقة بنفضي الجارور الكبير من الأوساخ. Sweepro Plus مثل ما ذكرت ما بدها كيس وضبها كتير هين، فينا نعلقها على الحيط أو نحطها ورا الباب، يعني ما بتاخد محل أبداً. Sweepro Plus هي machine ما منضبها لأنه تستعمل 365 يوم بالسنة. والعرض هلأ مع Sweepro Plus في 3 هدايا: قطعتين Sticky Pro لتنظيف الفوتويات والتياب وكتير اشياء غيرهم، وهالفرشاية حتى إذا بدنا نشيل شي على السريع. Sweepro Plus أكيد مكفولة لمدة سنتين، لتحصلوا عليها بدكم تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم ب$46 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لهم إلا يستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات المعروفة عالمياً ب miracle tree، يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%، لأنه ما فيها أي عنصر اصطناعي أو مواد حافظة. والدراسات كلها بتأكد أنه المورينجا فيها فيتامين A، فيتامين E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد وبروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم أنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة. وهلأ لكل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. ومش بس هيك، المورينجا فينا نشربها إذا بدنا ك ice tea، ما إلنا إلا نزيد عليها حيلا نوع فواكه ومنسقعها وبنشربها. مختصر مفيد، المورينجا هي حرق سريع للدهون، مطر للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة، ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ 3 علب مورينجا tea ب35$ بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. هول كانوا ال items، شو يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.